السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ محاضرتنا اليوم هي أصوات التنفس breathing sound، تقديم الأستاذ الدكتور حكيمة شاكر حسن من جامعة بغداد، كلية تمريض، فرع تمريض البالغين. الفاسكولار ساوند هو الصوت الحويصلي، الصوت الطبيعي اللي نسمعه عند الشخص اللي ما عنده مشكلة في الرئة. احنا لما نتكلم عن الصوت لازم نتكلم عن البيتش، هل هو مرتفع ام منخفض، هاي ام لو بيتش. طبعا هذا الصوت الحويصلي هو السوفت اند لو بيتش، ويكون وين وين السمعة طبعا عند الشهيق والانسبيريشن، ونسمعه ايضا during expiration، ويكون هو منخفض وناعم وليس حاد، يعني soft and low pitch، ويكون بالشهيق طبعا شوية أعلى من الزفير، لكن الزفير الانسبيريشن يصير برولونج ذان اكسبيريشن، الريشة مالته 3:1، وينسمع هذا الصوت with stethoscope. البوزيشن مالتها نخليها nearer to the base، بالقريبة يعني نخليها في الأطراف السفلية من الرئة، ويمكن نسمعها في كل أنحاء الرئة، يمكن نسمعها في الوسط وفي أعلى الرئة. هذا الصوت اللي هو صوت الفاسكولار الحويصلي. طبعا هسه احنا وصلنا الى موضوع الادفنتاجيوس ساوند، اللي هي الاصوات الاضافيه، الكراكلز فان ريلز، اللي هي الخراخر. هاي الخراخر هي الكريكلز، دلالة على أصوات سوائل في الرئة. هذه الأصوات هي تكون أما موجودة في الرئة أو في الشعب الهوائية. الكراكلز يكون موجود في الرئة، وهاي عندنا الكريكلز هو بنوعين، الفان كريكلز والكورس كريكلز، الخراخر الناعمة والخراخر الخشنة. ويمكن انه هسه احنا حنتناول الخراخر الناعمة الفان كريكلز، اللي هو اذا نريد نقول عليها هي عبارة عن اصوات بريف اند ديسكونتينيوس، يعني قصيرة ومتقطعة. بوبينج لانج ساوند، يعني مثل واحد ينفخ في ماء أو مثل النرجيلة، وتكون هاي بيتش، تكون إلها هاي الأصوات إلها حدة عالية. وطبعا وتكون الفان كريكل are also similar to the sound of wood burning in fireplace. كذلك ان الخراخر الناعمة يكون صوتها مثل صوت احتراق الخشب في النار، قريب يكون احتراق الخشب من النار قريب من الخراخر الناعمة اللي هو الفان كريكلز. طبعا الناعمة الخراخر الفان كريكلز والكورس كريكل اسمها القديم في previously term rails can be heard in both phases of the respiration. يمكن أن نسمعها بالشهيق بالانسبيريشن، ونسمعها بالاكسبيريشن. يمكن أن نسمعها هاي الخراخر بالاكسبيريشن والانسبيريشن، ولما نسمعها في الشهيق هاي يدل على أمراض معينة، ولما نسمعها بالزفير فهاي أيضا تدل على أمراض أخرى أيضا مختلفة. فهنا عندنا early inspiration and expiration crickles
are hallmark of chronic bronchitis. طبعا هنا تكون تكون خراخر في بداية الشهيق أو في بداية مرحلة الزفير، تدل على التهاب في الشعب، يعني كرونك برونكايتس. إذا جاءت هذه الخراخر يعني هنا ليت انسبيريتاري كريكلز، مين نيمونيا كونجستيف هارت فيلر اتيلاكتيسز. يعني إذا جاءت الخراخر متأخرة في نهاية الشهيق فمعناها تدل على سوائل في الرئة، قد يكون عند المريض التهاب برئة نيمونيا أو كونجستيف هارت فيلر أو اتيلاكتيسز، انكماش في الرئة. During early to mid stage of congestive heart failure, funny crickles may be heard over the patient posterior lung bases. إذا كان في فشل القلب، إذا كان في المراحل الأولى فنسمعها في الظهر أكثر من في الصدر. نسمع الكريكلز مان يعني بالظهر يكون واضح أكثر مما في الصدر. طبعا هذا الستايل يوضح لنا عندنا الكريكلز كورس، اللي هو هذا الصوت يكون قصير وديسكونتينيو بريف وغير مستمر، و بابينج لانج ساوند، يعني يشبه كأنما صوت واحد ينفخ بالمي أو إنه صوت النرجيلة. إذا نريد إحنا نقارنه والفان كريكلز فيكون هذا الصوت هو لودر أعلى من عنده، لكن لور إن بيتش، لكن منخفض الحدة ويستمر لفترة أطول. ويمكن أيضا they have also been described as طبعا bubbling sound. يمكن انه هذا الصوت احنا نسمعه لما نفرك الشعر ما بين الابهام والسبابة، نسمع صوت هو هذا يشبه صوت عندنا الكريكلز كورس. وهذا الصوت الكورس crickles can be heard in patient with chronic bronchitis، يعني اللي عندهم التهاب بالقصبات، واللي عندهم برونكايتيسز اللي عندهم توسع بالقصبات، والمرضى اللي عندهم نيمونيا، اللي عندهم مرض صدرهم، وكذلك اللي عندهم سيفير بولمينري اديما. ويمكن انه ينتج هذا it is produced by air passing through the airway which undergo intermittent opening and closing. يمكن انه هذا الصوت ينتج لمن يمر الهواء عبر الممرات الهوائية الايرواي اللي تخضع للانسداد والانفتاح وبصورة متقطعة. والكورس كريكل يمكن انه ايضا نسمعه عندنا بالاكسبيريشن، ونسمعه ايضا طبعا وصلنا الى البولار فراكشن راب او بولار راب. طبعا الساوند produced by rub of inflamed polar surface. طبعا هذا احنا مثل ما تعرفون انه غشاء الرئة هي عبارة عن طبقتين، فهذا الالتهاب ايش يجعل هذا الغشاء حيجعله اكثر سماكة نتيجة لوجود السوائل بي، وبالتالي فهم حيحتك ذن الطبقتين حتحتك اثناء الزفير والشهيق. وعاد طبعا وهذا انه مواصف is
باعوا produced by rub of inflamed polar surface. It is low pitch gushing sound described as the sound made by treading on fresh snow. طبعا تكون مواصفاته انه يصير منخفض الحده ويصف كانما شخص يدوس او يمشي على ثلج او احتكاك جلد بجلد نقدر نقول عليه. كان ويمكن انه يسمع كان be found in consultation في حالة اعتلال الرئة وفي حالة البولمينري امبوليزم وفي حالة اليوريميا وفي حالة other inflammatory conditions. طبعا هنا من الشيء المهم انه هذا عندنا بور فراكشن راب هو صوته يكون قريب من صوت البريكارديال فراكشن. فشلون نميز هذا الصوت عن صوت البريكارديال فراكشن؟ فشنو انه نقول للمريض انه hold for breathing، يعني you must perform brief inspiration hold maneuver. If the rub continues during maneuver it is likely precardial rub. يعني هنا احنا نطلب من المريض انه يمسك النفس مالته. اذا انقطع هذا الصوت فمعناه هو مالتري. اذا استمر الصوت معناته هو جاي من نتيجة يعني من نتيجة التهاب شغاف القلب اللي هو البريكارديال فراكشن رب. طبعا احنا حكينا بالسلايدات السابقة عن الأصوات اللي نسمعها في أغشية الرئة، لكن هسه احنا حنحكي على الأصوات اللي نسمعها بالشعب الهوائية. فأول هذه الأصوات اللي احنا هو البرونكال بريثنج ساوند. هذه طبعا الأصوات تنسمع يمكن انه توصف هالو اور تيوبولا ساوند، يعني يكون صوت اجوف ويكون مثل الواحد ينفخ بوبي. وطبعا مواصفات هذا الصوت هو صوت طبيعي ويكون قريب من صوت الفاسكولار ساوند، لكن يختلف عنه في انه يكون هاير بيتش، يعني يكون عالي الحدة ويكون لودر than the vascular sound. ويكون أيضا من مميزاته يكون there is distinct voice in the sound between inspiration and expiration. يكون هناك فاصل ما بين الشهيق والزفير، فأكو توقف، أكو distinct voice، يعني أكو فترة توقف ما بين الزفير والشهيق. ويكون أيضا الإكسبيريشن prolonged than inspiration. باعوا الريشو مال الانسبيريشن للاكسبيريشن 1:3. 1 هي الانسبيريشن و3 هي الاكسبيريشن. طبعا هذا الصوت يمكن ان نعتبره نورمال اذا احنا سمعناه اوفر ذا تراكي، لكن اذا سمعناه over the peripheral of the lung يعتبر abnormal. يمكن انه يصير اشتباه ب suspicious for pneumonia, pleural effusion or atelectasis.
طبعا هسه احنا وصلنا الى الويزنج اللي هو من الاصوات الغير طبيعيه في الشعب الهوائيه. الار ادفنتيشايس لانج ساوند that are continuous with musical quality. والى طبعا وصوت اضافي غير طبيعي والى موسيقى الخاصه. وهذا الويزنج قد يكون أما قد يكون منخفض الحدة أو يكون عالي الحدة، كان بهاي أور لو بيتش. إذا كان الهاي بيتش ويزنج may have an auscultation sound similar to the sequing، يعني إذا في حالة إنه كان أن عالي الحدة فيشبه يكون صوته يشبه الواحد اللي يبكي. أما إذا كان لو بيتش ويزنج have snoring or moaning quality. أما إذا كان منخفض الحدة فيكون الصوت مالته قريب من الشخير أو الأنين، أي يشبه صوت الشخير أو الأنين. طبعا من المهم جدا لما نسمع أن نشوفه وين هو بالضبط، نسمعه في الزفير أو بالشهيق، لأن ذلك يدل على مكان الانسداد، لأن الزفير يدل على تضيق في الشعب الهوائية وليس انسداد في منطقة من الشعب الهوائية. ويمكن أن يكون هذا الويزنج مع الزفير والشهيق، يعني ويا نسمعه ويا الانسبيريشن ويا الاكسبيريشن أو بالاثنين معا. طبعا هذا طبعا هذا السلايد يقول انه هو ميوزيكال كواليتي، ويمكن انه يكون اما هاي او لو بيتش، وهذا يعتمد على شدة الأبس على شدة التضيق the it depends on the extent of the airway obstruction، تعتمد هذا. وهنا يمكن انه نشوف هذا الويزنج عند المرضى اللي عندهم اسمه او اللي عندهم COPD كرونك obstructive pulmonary. الأورونكاي هو are continuous breathing sound heard during inspiration and expiration. الأورونكاي هو نوع من أنواع الويز، ويكون منخفض الحدة وينسمع بالانسبيريشن وبالاكسبيريشن. طبعا هنا ينتج as air rush bus this secretion at great turbulent flow leading to the classic description of rhynchi as snoring, crackling or rumbling. يعني ينتج من نتيجة انه الهواء يدفع هاي السكريشن، فحيصير عندنا turbulent، يعني يصير اضطرابات مرور الهواء، فحيصير لنا عندنا هذا الكلاسيك مالت الأورونكاي اللي انه يكون يمكن انه نصفه على اساس انه يكون قريب من الويزنج الشخير او قريب من القرقرة رجلينج او رامبلينج. طبعا هو انه يشبه الأورونكاي، يشبه يعطي على اساس المشكلة في الشعب وليس في انسجة الرئة. وهو نوع قلنا من انواع الازيز المنخفضة الحدة، ويكون الأورونكي أكر because of narrowing of airway، يحدث أيضا بالشعب الهوائية المتضيقة، ويكون هذا منخفض الحدة لأن الإفرازات في الشعب تخفض الحدة، أي أن الالتهابات في الشعب معناتها أكو سوائل وإفرازات بالشعب، وهاي السوائل والإفرازات هي اللي تخفض حدة
الأزيز. ويكون لايك ويزنج، ما يشبه الويزنج، لأنه رونكاي كان يوجوالي كلير ويز كافينج. إذا كان أكو يعني هنا عندنا إذا كان نسمع الرونكاي فوق الشعب ويكون منخفض بسبب السوائل في الشعب الهوائية، وفي السعال يختفي. أما الويزنج يكون نتيجة لتضيق بالرئوي ظل مستمر، ويكون الويزنج أعلى السمعة في الزفير والشهيق، ويكون حالة واضحة. والويزنج أيضا نسمعه دائما وما يتغير مع السعال. الرونكاي يكون الكوزز مالته هو هاي السكريشن الموجودة باللارج ايروي، مثل ما قلت لكم هاي السكريشن هي اللي تغير الحدة مالت الرونكاي فتجعله له بيتش. او يسمع هذا شنو يسمعه لانه هو بالشعب الهوائي، فينسمع بالسنتر اوف ذا تشيس بدلا من البرفرار. طبعا بهذا السلايد احنا حنحكي عن السترايدر. السترايدر اللي هو عبارة عن لود هاي بيتش ويزنج، ويسمع during inspiration وكذلك during expiration. لكن هو أكثر منه لكن أكثر شيء يصير بالشهيق، يعني during inspiration يمكن أن ينسمع بدون سماعة ويشبه صوت الصرير حق الباب. وبروديوس باي turbulent airflow through partial obstructed airway at the level of the subglottis and subglottis or trachea. طبعا الويزة هذا ينتج من نتيجة تضيق في الشعب وليس انسداد. والسترويدر هذا يصير لما يكون هناك انسداد في الشعب، فحيصير عندنا تشور بلند بالايرفلو، يعني حيصير اضطرابات ومرور الدم ومرور الهواء، وعادة ما يكون اما بالحنجر الكلويتس او بالسوبركلويتس فوق الحنجرة، او تحتها بالسبكلويتس او بالتراكية بالقصبة الهوائية. إذا سمعناه في مرحلة التنفس فمعناها الانسداد في الحنجرة أو فوق الحنجرة. إذا سمعناه في الزفير يعني بالإكسبيريشن فمعناها الانسداد بالقصبة الهوائية أو بالشعب. إذا سمعناه بالاثنين معناه في الحنجرة. طبعا هذا السترايدر يكون عالي بحيث نسمعه بدون سماعة. والسترايدر أيضا is often heard بيا حالات نسمعه في حالة الخناق الجروب، وفي حالة الابيجلوتس، وفي حالة الأبر airway narrowing often after intubation، وفي حالة الفورم body aspiration. وكذلك أنه يمكن أن نسمعه بأني بايثولوجي يسبب بالكوزز فور upper airway narrowing، مثل التيومر إذا كان، أو بريتونسلايتا أبسيز، أو بالريتروفرنجيال أبسيز. يمكن بهذه الحالات أنه نسمع يمكن نسمع السترايدر.